كان عندي دايما سؤال: ليه الأطقم الجلد بتتركب مع الكروشيه مش مع الكنفا بلاستيك؟ عملت معاكم أول تجربة لشنطة موبايل مع طقم جلد. النهاردة هعمل محفظة من الجلد مع الشبك البلاستيك. أهلا وسهلا بكم في قناتي هانور آرت. النوع البلاستيك اللي هستعمله هو بلاستيك مرن جدا وبيتباع بالمتر، وسمك الخيط اللي هيكون معايا 4 مللي، وده طبعا خيط السلسلة أو خيط مكرمية البوليستر. مقاس المحفظة الجلد 20 في 15 سنتيمتر. هيكون مقاس البلاستيك نفسه 17 سنتيمتر في 23 سنتيمتر. الطقم الجلد معاه الحزام والقفل بتاعه، بيكون مع بعض في كيسة واحدة. الحزام اللي هو بيتعلق أو بيتمسك منه المحفظة. أول حاجة بسحب الخيط، وبعدين بقص الخيط، وبعدين ببدأ أحدد طرف الخيط بالنار وبخليه رفيع، خصوصا مع المربعات الصغيرة لما بتكون 3 مللي. في طريقتين لعمل الغرزة. أول طريقة بدخل طرف الخيط في أول مربع، بعد كده بعمل غرزة بميل على 3 مربعات. هوضح النمط بعد ما أعمل الغرز. باجي الناحية التانية بكرر نفس الخطوة من المربع التالت علشان تكون الغرزة بالشكل ده. الغرزة بتكون على شكل اكس. بسيب مربع واجي اعمل غرزة تانية او بكرر الغرزة في نفس المربع اللي انتهت منه الغرزة الاولى. يبقى الغرز بتشترك مع بعض في نفس المربعات، يبقى الغرز هتكون على شكل اكس زي ما احنا شايفين. الطريقة اللي بعمل بيها الغرزة بتكون مناسبة لو هتعملي بطانة ومش مهتمة بشكل الغرز من الناحية التانية. هيكون من الناحية التانية الشكل عشوائي مش منظم. طيب لما اجي ارتفع بالغرز هكرر نفس الغرز، ولكن هتنتهي في نفس المربعات اللي انتهت فيها غرز الصف الاول. وهتكون طبعا نخلي بالنا ان الاكس بتبدأ بنفس الاتجاه، يعني انا هبدأ مثلا من اليمين، هيكون الغرزة من الناحية التانية من الشمال، والعكس صحيح. فالغرز هتشترك مع بعض في نفس المربعات، مش بسيب صف، لا بتشترك مع بعضها. طيب يبقى ده الفكرة الغرزة، ان هي هتكون حرف اكس او شكل الاكس على 3 مربعات، وبكمل بنفس الطريقة. طيب لو انا عايزة اعمل الغرز تكون شكلها منظم من الناحية التانية ومش ناوية اعمل بطانة، هبدأ ازاي؟ بدخل طرف الخيط في اول مربع، بعد كده بعمل غرزة بميل على 3 مربعات. يبقى انا بعد 1 2 3 بميل وبسحب الخيط، بسيب فراغ من تحت وادخل في المربع اللي بعديه، وبعدين بعمل غرزة بميل برضو على 3 مربعات. بكرر نفس الخطوات لغاية لما بوصل لنهاية الصف. يبقى ده شكل أول جزء من الغرزة، بكمله لغاية نهاية الصف، لسه الغرزة ما خلصتش. بيكون شكل الغرز من الناحية التانية واخد الشكل المستقيم ده. وانا كده وصلت لنهاية الصف، هبدأ اعمل الغرز عكس اتجاه اللي انا عملته في الاول، وابدأ اكمل حرف الاكس من الناحية التانية. برضو هي غرزة بميل على 3 مربعات عكس اتجاه الغرزة اللي انا عملتها في البداية. الطريقة ديت بتدي شكل منظم
لو مش عايزة اعمل بطانة، وخصوصا ان طقم الجلد اللي هركبه مش هيساعدني ان انا اقدر اركب بطانة. فهكون مهتمية جدا بشكل الغرز من الناحيتين، وعايزاه يكون شكل مناسب ومنظم. يبقى دوت شكل النمط الغرزة الأساسي على 3 مربعات. ولما بتكمل الغرز بتكون بالشكل دوت، بتشترك مع بعضها في نفس المربعات. الغرزة فكرتها بسيطة وبتحتاج وقت. الغرز كل ما تكون صغيرة كل ما بتحتاج وقت أطول، ولما بتكون الغرز كبيرة بتاخد وقت أقل ومجهود أقل. طيب لاحظي بقى هنا وأنا بشتغل الغرز كلها من الناحية التانية هتاخد نفس الشكل. حتى لما تكملي الغرز لغاية النهاية هتلاقي نفس الشكل دوت مكمل معاكي. وده بيكون يعني الطريقة ديت بتكون مناسبة لو مش هتركبي بطانة، وبيكون شكل الغرز أفضل. لما بشتغل الصف التاني ببدأ في المربعات اللي انتهت فيها غرز الصف الأول، وببدأ من نفس الاتجاه اللي بدأت فيه في الصف الأول. يعني هبدأ أسحب الخيط من هنا وأبدأ أعمل أول غرزة بميل في نفس الاتجاه اللي بدأت فيه في الصف الأول، علشان تكون الغرز كلها واخدة نفس الشكل. شايفين ده الاتجاه اللي بدأت بيه؟ طيب يبقى هكمل الغرز بنفس الطريقة في الصف التاني. الملحوظة المهمة هنا هي إن هي بتشترك مع المربعات اللي انتهت فيها غرز الصف الأول. لما كملت الغرز ده هيكون شكل ظهر المحفظة، وده وش المحفظة. ده شكل الغرز الأساسية، شكل الإكس، ومن الناحية التانية شكلها غرز مستقيمة بالشكل ده. الأطراف البلاستيك بغطيها. لما بوصل لنهاية الصف بلف الخيط على المربعات الموجودة في الأطراف. يبقى مع نهاية كل صف، علشان يكون تكملة بقى للشكل المنظم وتكون شكل الغرز مفيهاش أي مشكلة، فبعمل غرز على الأطراف البلاستيك وارجع تاني أكمل صف الغرز عكس اتجاه اللي أنا عملته في البداية. لما وصلت لنهاية الصف لاحظت ان في صف زيادة من البلاستيك، فهقص الجزء دوت وهو مش هيأثر على مقاس المحفظة. بكون حريصة جدا وانا بقص البلاستيك ان البلاستيك ده خفيف. اي زيادة في القص ممكن تقص البلاستيك وتبوظ الغرز، فبقص بحرص كل الزيادات وبعدين بكمل الغرز في الأطراف. لما الخيط بيخلص بقص الطرف اللي انا عملته في البداية، وبعدين بقص كمان طرف الخيط اللي هكمل بيه الغرز. يبقى ده اول جزء بقصه، وبجيب طرف الخيط اللي هكمل بيه الغرز، بقص بداية طرف الخيط، وبعدين
بجيب النار وبلسع طرف واحد بس فيهم، فهبدأ ألسع الطرف دوت وبعدها بلزقهم ببعض. بعمل كده لاني هكمل الغرز بنفس الخيط، مش عايزة يعني ابدأ بخيط وانتهي بخيط، هيعمل شكل مش حلو من الناحية التانية. فانا عايزة احافظ على شكل الغرز من ظهر المحفظة، فبقفل الخيوط مع بعض بالشكل ده وبتأكد ان هي قوية ومربوطة كويس مش هتتفك. ده بيكون شكلها. ولو لقيت فيه اي زيادة بلسعها بالنار بسرعة وحاجة خفيفة خالص، علشان انا مش عايزة يبقى فيه لون اسود وشكل مش لطيف في الخيط. وبسحب الخيط وبحدد طرف الخيط مرة تانية وارجع اكمل الغرز. اخترت ان يكون الخيط طويل لاني هكمل بيه بعد ما انتهي من الغرز. هربط الجلد مع المحفظة، يعني هربط الجزء الجلد مع البلاستيك مع بعضه، وبعدين هربط القفل الجلد. كل دوت هيتربط مع بعض بخيط واحد زي ما هنشوف. انتهيت من الغرز. بعمل غرز على الأطراف البلاستيك علشان أغطي البلاستيك تماما بالخيط. بدخل طرف الخيط في كل مربع موجود في الأطراف وبسحب حواليه الخيط وبغطي البلاستيك تماما من كل ناحية. كملت الغرز لغاية النص بالظبط. هبدأ هنا أركب أول جزء من القفل الجلد في النص، وبشوف القفلة هتكون مظبوطة ولا لا، بحدد لها مكان مناسب. يبقى أنا وصلت بالغرز الأطراف لغاية النص، لسه ما خلصتش الغرز على الأطراف البلاستيك. بحدد مكان مناسب للقفل الجلد. بعد كده باخد الخيط في نفس المكان وببدأ إن أنا أربط الجزء الجلد، وبعد ما بربطه برجع أكمل تاني الغرز على الأطراف البلاستيك لأن هي لسه مخلصتش. لما عملت الغرز الإكس كانت فيها ميزة، هي إن في فراغات بين المربعات. الفراغات دي بتساعدني في خياطة الأجزاء الجلد وبيدخل طرف الخيط بسهولة. استعمال الإبرة هنا بيكون أسهل من طرف الخيط. يعني أنا بعد كده في نهاية الفيديو هرجع أستعمل الإبرة، بتكون أسهل في دخول الخيط وخروجه من الناحيتين. بس أنا هنا دلوقتي مؤقتا يعني بكمل بطرف الخيط، مش بستعمل إبرة لأن أنا لسه مخلصتش الغرز على الأطراف البلاستيك.
وبرجع تاني اعمل غرز حوالين الاطراف البلاستيك بعد ما ربطت اول جزء من القفل الجلد. هبدأ احدد مكان في النص بالظبط للمحفظة الجلد، والافضل والاسهل ان انا استعمل ابرة. الاول هنا بحدد مكان هبدأ منه، يعني انا هنا دخلت طرف الخيط في غرزة علشان بس اكون مثبتة المحفظة الجلد في النص بالظبط، وابدأ خياطة اول غرزة من غرز الجلد مع البلاستيك، واكون حريصة ان هي تكون موجودة في النص بالظبط علشان لما تقفل المحفظة تقفل بشكل كويس، ما يكونش فيه اي خلل في قفلة المحفظة. لما بعدي الخيط من الناحية التانية من ناحية وش المحفظة لازم تكون كلها نفس الشكل، يعني هنا هسحب الخيط من الناحية التانية على غرزة واحدة بس مش على غرزتين، قدر الامكان بحاول اخلي الغرز ما تبانش من بره. يعني هنا بصي هو فراغ واحد بس اللي سبته ودخلت في الفراغ اللي بعديه وسحبت الخيط، مش هيكون ماشي بالظبط مع الجلد، بس انا عايزة اكون الخياطة من الناحية التانية ما تكونش واضحة بشكل مش حلو، لا انا عايزة تكون متدارية. وانا بكمل خياطة بكون برضو مثبتة ومركزة ان مكان الجلد في النص بالظبط مش هيتحرك لأي اتجاه. وصلت لغاية هنا بوقف خياطة واقفل المحفظة علشان اركب الجزء التاني من القفل. الجزء التاني من القفل هيتخيط من جوه، فبنفس الخيط اللي انا بخيط بيه الجلد هدخل من تحتيه تحت المحفظة الجلد وابدأ اخيط الجزء التاني من القفل، وبعد ما اخلص هكمل تاني خياطة. وانا بربط القفل هلاحظ ان الخيط بدأ يريح معايا وبيبعد عن الجلد. طيب فبعمل اول خياطة، بعدين برجع اشد الخيط مرة تانية، بشد الخيط واحدة واحدة مش بشده مع بعضه علشان ما يحصلش قطع في البلاستيك، فبسحب كل جزء من الخيط واعمل بيه اول ربطة. لسه في جزء تاني من الربطة في القفل من فوق، بس الاول بشد الخيط علشان يكون شكل الغرز مشدود وثابت في مكانه.
قفلت المحفظة مع بعضها واتأكدت ان قفلة الجلد سليمة، برجع واكمل خياطة المحفظة الجلد مع الكنفة البلاستيك. وصلت لاخر غرزة موجودة في الجلد من هنا. هحتاج ان انا هعمل غرزة زيها من الناحية التانية، فبعدي طرف الخيط تحت الغرز الموجودة جوه في البلاستيك. هبدأ بقى دلوقتي استعمل ابرة، لان دلوقتي بقى صعب ان انا اكمل بطرف الخيط، فهكمل الغرز من تحت الجلد وادخله بين الغرز زي ما هنشوف دلوقتي. والاسهل طبعا ان استعمل الابرة في الجزء ده تحديدا، لان انا عايزة اوصل للناحية التانية من الطرف الجلد واعمل نفس الربطة اللي عملتها في اول جزء زي ما هنشوف دلوقتي. انتهيت دلوقتي من الربط. هبدأ اقص طرف الخيط والزقه واثبته تحت الجلد. بكون حريصة في الجزء دوت ان انا محرقش الجلد، هدخله في الخيط من جوه ما بين الغرز. فاضل ان انا اركب الحزام اللي هعلق فيه المحفظة. زي ما قلت في البداية ان الغرز الاكس بتكون سايبة فراغات او مربعات بين الغرز، فدي هتسهل عليا تركيب القفل، وخصوصا ان مفيش بطانة. بكده اكون انتهيت من كل الخطوات. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، وده هيكون شكل المحفظة. ولو عجبكم الفيديو متنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناة وتفعلوا الجرس علشان يوصل لكم كل جديد، وتابعوني في فيديو جديد وفكرة جديدة ان شاء الله.